برضه في النقطة دي أعتقد إن هي رسالة للكل اللي هيقرب. يشتغل الشيخ محمد بن همام على الموضوع ده، مش الأيام القليلة ال4 سنين الجايين كلهم. كم رسالة بسرعة قبل ما أطلع لفاصل إعلاني. أنا عايز تيشيرت زي اللي لابسه وليد. ايوه هو ده الكلام. يلا على الاهلي ستور. ولسه واحد تاني بعد بيقول ممكن اعرف اماكن محلات الاهلي ستور. على فكره هو في ده محمد زاهر. قول العنوان. العنوان في المهندسين في محي الدين ابو العز، نهايه سور نادي الصيد. هتلاقيه في وشك كده كبير كده منور الدنيا. وعلى فكره وهو ده على فكره اللي لابسه كابتن وليد من هناك يعني. ده بتاع هادي كمان. بتاع هادي ابنه. هادي يعني لو لفيت الكاميرا هتلاقي مكتوب هادي ورقم 10. عايز اقول ان ده بس علشان كبار شويه، بتاع ناس كبار، لكن في للاطفال حاجات ممتعه. يعني في حاجات رحنا وصورناه وعرضناه الحاجات هنا في القناه، حاجات جامده جدا بصراحه. عيب يا محمد بلاش تتكلم على عمك الزمالك كده. شكرا لذوقك، مش هقول لك اكتر. لا برضو نوضح له ان احنا بنتكلم بالعكس بكل حياديه. يعني انا مش شايف ولا انت اتكلمت قبل كده؟ انا ماليش، انما في الحلقه هنا لا بنتكلم بكل حياديه لدرجه انا بتكلم بكل. بص انا مشكلتي ان انا بتكلم بوضوح. في ناس بتزعل من يعني لما بتزعل من الوضوح. هو بس في كمان نقطه. ايه النقطه يا كابتن وليد؟ ان انت يجب زي ما انت قلت في بدايه كلامك ان انا اعرف الغلط فين، ما صدرش للناس حاجات انت ما شفتهاش. ده اللي انا احبه. يعني انا احب ان انا اطلع اقول مانويل جوزيه في كل الماتشات قبل ماتش حرس الحدود كان بيطلع بيقول الاهلي سيء واحنا وحشين. عمره ما طلع في ماتش قال احنا حلوين، ما عدا مباراه المصري. هو قال لك احنا الاداء اتحسن في مباراه المصري. كل الماتشات اللي بعد كده طلع قال الاهلي سيء، بنكسب لكن الاداء سيء، لعبنا حلو قدام المصري لكن اتعادلنا. انا بحب كده، لكن ما ينفعش ان انا لما اكسب اطلع اقول كذا وكذا وكذا، ولما اخسر اسيب الاداء واسيب شغلي واتكلم على التحكيم واتكلم على مش عارف ايه. طب ما اواجه نفسي. انا بحب جوزيه عشان كده. ده اللي بيحببني فيه. وفي نقطه كمان مهمه جدا، ان انت ازاي بتقول الانتقاد. يعني لو بتقول الانتقاد بصوره محترمه ومهذبه. يعني انا عاجبني جدا جدا، بحيي كابتن عادل القيعي والاستاذ ابراهيم المنيسي على البرنامج الهايل ملك وكتابه. للاسف في ناس بيتقال لها. انا بدعو الناس دي انها تتفرج الاول. يعني انا شايف عدد من الشخصيات المعينه هو بيقول على السمع، يعني بيقول وفاتحين برنامج ملاكي وبيقعدوا يقولوا لا. ده بالعكس، انت لو اتفرجت هتلاقي الطريقه مهذبه جدا ومحترمه جدا ومقنعه. يعني انا لما باجي بالعكس، ده برنامج انا بحيي عليه برضو القائمين على القناه، ان هو بيرد على كل الحاجات اللي بتتقال في حق النادي الاهلي غلط. طب تعالى بالمستندات وبالاوراق وبالاسانيد وباللقطات وبكل حاجه، ان انا بقول لك وجهه نظري. مهم جدا الاسلوب. يعني انا في فرق بقى هنا بين برنامج رتح وشغال باسلوب مش مهذب، وفي برنامج محترم. فانا شايف حتى وان كان الاستاذ ابراهيم المنيسي بيقرص شويه، فالكابتن عادل القيعي هادي جدا. يعني هم عاملين دويتو مع بعض وده عادي كويس جدا. ولكن اتفرج. ان انا شفت احد الشخصيات اللي كانوا هاجموا برضو كابتن سيد عبد الحفيظ بصوره مبالغ فيها قوي. بيتكلم انا ماسكني في قناه الاهلي وقالوا كذا وقالوا كذا. هو سمع حد قال له، لكن هو لو اتفرج على الاعاده او رفع سماعه التليفون وقال للكابتن عادل القيعي انا عايز السيديهايه بتاعه البرنامج، هيلاقي ان الكلام مقنع جدا. فهنا اللي بيتفرج علينا او اللي باعت الايميل لازم يعرف ان احنا بنتكلم بحياديه وبما يرضي الله. فلو انت مش شايف كده اتفرج الاول. اكيد. احنا قلنا خلاص موضوع اهلي ستورز ده خلاص. استاذ محمد، وما فيش غيرنا في البلد. كل ده عشان 141 مليون بس. باسل شريف. ارجو عدم الهروب من مواجهه الجماهير بالحقيقه. ده حسين خميس. ده الكلام ده مظبوط، هو ده اللي انا كنت بتكلم فيه مع كابتن وليد دلوقتي. بحب وليد صلاح الدين. ده سامح الاهلاوي. تحياتي وتقديري لليسي والوليد اخر تعالي بالملاعب. كل ما يثار حاليا اهيف من الهيافه. مش هكمل الرساله عشان الفاظ تقيله شويه. تحياتي يا ليسي. نعلم انه لا كرامه لنبي في وطني. هكذا كابتن محمد حسام. شايف يا ليسي الكوادر الشابه ما شاء الله على وليد وسيد وهادي وبيبو. وفي الاهلي طول عمره وكده، وفي كتير طبعا. في كتير. النادي الاهلي
لسه في كتيبه كمان طالعه ان شاء الله. جاوب لي على السؤال بتاع هدى صوفي ده بس بعد الفاصل. انت ليه يا وليد ماسك العصايه من النص؟ في ايه؟ بالعكس، ده انا اجاباتي محدده على طول. طيب انت اسالي بس وانا اقول وهتلاقي على طول الاجابه. بالعكس في ايه بالظبط؟ اصل هو في حاجه يعني مثلا نفترض لو في التحكيم، اصل ما فيش حاجه ثابته بتقول ان النادي ان الحكم ده اضر النادي الاهلي وهو يقصد او عن تعمد. لازم النقطه دي تبقى واصله للناس. ومفيش حاجه بتقول ان الحكم ده اضر نادي الزمالك وهو متعمد. ده بالعكس، انا بقول الاحسن في الملعب هو اللي غالبا بيكسب بنسبه كبيره جدا. وده الطبيعي في الكوره. وده الطبيعي. وقلنا ان نادي الزمالك لو مشي بالاسلوب اللي هو كان ماشي بيه، بالتالق، بحاله الفوقان اللي كانت عند اللعيبه، هياخد الدوري. شيء طبيعي. ولو النادي الاهلي لعيبته عملوا زي مباراه حرس الحدود وتكون هي دي البدايه، وهي دي تكون شكل النادي الاهلي في ال7 مباريات الجايه، هيكسب. مفيش حاجه، مفيش عصايه من النص خالص. انت اسالي بس وانا اقول. الليسي بيستضيف المحترم وليد ده جابر باشا من فوة كفر الشيخ بعد الفاصل الاعلاني. اسال كابتن وليد سؤال مهم يخص وليد صلاح. انت حاسس ان انت مظلوم في النادي الاهلي او اتظلمت؟ لا خالص خالص. لا، خدت حقك كاملا خالص. حتى بعد قول ساعه اللعب وانا بلعب السنه اللي انا مشيت فيها. أيوة. انا حسيت ظلم فني. ظلم من المدرب. ظلم فني. هو المدرب كان مشي اصلا. يعني انا حسيت، انا زي ما انا بقول لك، انا حسيت ان خالد بيبو اتظلم في مشيه من النادي الاهلي. انا نفس الاحساس ده حسيته وانا ماشي لسبب. بس بيبو كان قاعد مكانك هنا الاسبوع اللي قبل اللي فات، قال لي انا قصرت في حق نفسي. ايوه، حتى لو هو مقصر بنسبه. اصل في مساله الاستغناء دي بيبقى ليها شروط. يعني مثلا هفهمها لك ازاي. خالد بيبو قصر في حق نفسه زي ما هو بيقول، وهو يقدر يفضل على مستوى مباراته مع نادي الزمالك. هو قصر في حق نفسه، لكن مستواه نزل لفين؟ ايه الحدود اللي بيها يمشي من النادي الاهلي ولا ما يمشيش؟ انت فاهم؟ دي تفاصيل فنيه. خالد بيبو لا، كنت ممكن تصبر عليه اكتر من كده. في ناس بتصبر عليها سنه واثنين وثلاثه واربعه قبل ما تمشيها، وفي ناس بتمشيها بسرعه. انت فاهم الفرق ده؟ ملوش علاقه بالشخصيه، ملوش علاقه بهو قصر ولا هو قصر. مفيش مشكله، احنا متفقين. لكن اصبر عليه قد ايه؟ انت فاهم؟ وهل انا عندي الفرصه والقابليه ان انا اصبر ولا لا؟ هي دي النقطه. ده بقى سيبك من خالد بيبو عشان مالناش دعوه بيه دلوقتي. هو بيتفرج عليه عشان ما نقولش بتكلم على نفسي. انا في الفتره دي حسيت ان انا كنت كابتن فرقه. انا كنت بدي المثل والقدوه في الجزئيه دي بالذات، حته اللعب وعدم اللعب. يعني وجهه نظر الشخصيه ان انا كان وجودي في النادي الاهلي لما المدرب يقول لي انزل 10 دقائق او انزل ربع ساعه، انا التزم علشان في 30 لعيب تانيين. وبما اني باخد حب الناس، وبما اني بقدر في الربع ساعه او في الثلث ساعه ابقى مؤثر، فبالتالي ايه اللي يضير ان انا يعني ملهاش لازمه ان انا اعترض واتخانق واخد شنطتي وامشي ده مباراه الرجاء اللي انت لسه جايبها، الهدف ده انا نازل في بدايه الشوط الثاني وعملت ضربه جزاء احرز منها هادي خشبه الهدف الثاني، وجبت الهدف الثاني. شوف هدف جميل جدا، ولاعب حوالي 50 دقيقه، يعني 45 دقيقه، والوقت بدل الضايع لعبهم كويس قوي قوي قوي. المباراه اللي بعديها ب3 ايام كنا بنلعب المنصوره في المنصوره، وانا قعدت احتياطي برضه. قعدت احتياطي. حتى هو كان هولمان، كان مستر هولمان. حتى الكابتن الخطيب نفسه كلمني، يعني الكابتن الخطيب نفسه قال لي انا يعني الله فيما معناه، يعني الله يكون في عونك، وانت طبعا دي حاجه كويسه ان انت يعني بترضى انك تقعد حتى بعد المستوى الكبير ده طبعا. لسه بنتكلم على الصوره دي، ايام الشعر والشنب ده. الصوره دي كانت ساعه ماتش اعتزال كابتن بيبو، صح؟ ده كان عندنا تدريب يوميها، وكان عندنا حاجه اسمها قاتله الرجال. كابتن ابراهيم عبد الصمد ربنا يمسيه بالخير بقى، كان عامل لي تمرين 3 ساعات قبل الماتش ده، واقول له يا كابتن ابراهيم انا رايح ماتش للكابتن الخطيب والاستاد واعتزال. انا كنت نايم على فكره، يعني انا قبلها بشويه كنت مغفل على الدكه شويه. مش ممكن، انا كان عندي 15 سنه هنا. كانت 15 وكابتن ابراهيم كان قاتلنا 87 15 وحاجه. وكابتن ابراهيم
كان هارينا في تدريبه، كان عندنا بعديها ماتش الزمالك، فقال لي انا ماليش دعوه، ماتش اعتزال مش ماتش اعتزال، كابتن خطيب هتلاقي الناس عماله تهيص وتسلم، ولا هتلعب ولا هتلعب لك شويه، لكن ماتش الزمالك بالنسبه لي هو الاهم. كان عندنا نهائي بطوله وانا اللي جبت الجون برضه 1-0 في النادي الاهلي وخدنا البطوله ساعتها. لكن الصوره بس ما رحمنيش. بس اعتقد يعني الصوره دي حملتك كتير. طبعا ان كابتن تنزل بدل يعني كابتن خطيب يلبسك رقم 10 وتنزل. طبعا. دي برضو مش جانب فني بس، ده يعني الجانب الفني، يعني احنا كابتن خطيب طبعا وانا مش شبه بعض في الاداء الفني. يعني هو راجل راس حربه طويل، راس حربه محطه، بيقف بيلعب بهيدرز كويس. انا وضع تاني، لعيب نص ملعب، باجي من تحت برقص على واسع. الكابتن خطيب عنده حساسيه جسمه مش موجوده في اي لعيب في العالم، يعني ولا حتى يعني ممكن مارادونا شويه، اللي هو حساسيه جسمه كله عاليه جدا على الكوره. ولكن يعني ادتني مسؤوليه كمان مش فنيه، مسؤوليه ادبيه واخلاقيه. يعني مهم جدا ان انت تبقى من وانت عندك 15 سنه زي الشخصيه دي لغايه لما تخرج من النادي الاهلي عندك 32 سنه، الحمد لله والشكر لله، يعني باستثناء الموقف الوحيد مع ابراهيم سعيد. انا لو سالت النادي الاهلي كله من اول عامل غرف الملابس حنفي او مكي عم حارس او حنفي او مكي او سيد، لغايه اللي واقف الامن على الباب، انا دخلت وخرجت خلال اكتر من 22 سنه ما عمليش اي مشكله مع اي حد خالص. دي حملتك مسؤوليه؟ طبعا مليون في المية. وعلشان كده بقى نرجع تاني للسؤال، انا حسيت ان انا اتظلمت، ان انا اتقيمت غلط. اللي هي السنه اللي مشيت فيها، السنه اللي مستر بومفرير جه فيها، وكابتن خطيب حتى خد رايي، قال لي بعد ما مستر بومفرير مشي لما خسرنا الدوري من نادي انبي، قال لي ايه رايك ايه، ونعم يعني بياخد رايي بصفتي كابتن فرقه. قلت له مانويل جوزيه، قلت له انا بقول لحضرتك يا كابتن مانويل جوزيه. حتى ساعتها النادي الاهلي ما عملش كده، جاب اوليفيرا، لكن انا كان رايي كان مستر مانويل على طول، كان رايي مستر مانويل على طول. فهو قال لي ليه؟ قلت له مستر بومفرير الراجل غير موفق تماما مع النادي الاهلي. قلت له يا كابتن محمود، مستر مانويل جوزيه سايب فرقه جامده جدا وكسبانه بطوله افريقيا، وكسبانه السوبر الافريقي اللي عمره ما دخل دولاب النادي الاهلي، وكسبانه النادي الزمالك 6، ودي مش قليله، دي هتقعد في التاريخ مدى الحياه. فانت سايب فرقه. مستر بومفرير جه السنه دي، ولا خالد بيبو هو خالد بيبو، ولا هادي خشبه هو هادي خشبه، ولا في دروب كبير في الفرقه، دروب في الفرقه كلها. فده معناه انه ده مش عيب لعيبه، ده عيب مدرب. وصدقني هاتوا مستر مانويل جوزيه والامور هتتعدل وهتتظبط. رحت انا اللي ماشي رحت انا اللي ماشي. فانا بقول لك انا حسيت ان انا اتظلمت فيها. ليه؟ لان انا لعبت في السيزون ده كله حوالي 10 مباريات، كنت كل ما انزل اعمل جول او اعمل ضربه جزاء او اجيب جول. كنت ماشي زعلان؟ كنت ماشي زعلان اني مش بسرعه كده. يعني بسرعه كده ليه؟ انت يعني قيمني الاول كويس فنيا. يعني شوف انا ما بتكلمش ولا على اني كابتن فرقه ولا على اني التاريخ والكلام ده، الكلام ده غلط. انا ما يبقاش وليد وحش وقاعد ما فيش حد بيقعد على النادي الاهلي، محدش بيقعد على ومحدش يقبل. يعني النهارده اي لعيب كبير من اول وائل جمعه لغايه مثلا نقول اسامه حسني، مرورا بالملعب كله، ابو تريكه ببركات هو عمره ما هيقبل، اللاعب نفسه عمره ما هيقبل انه يقعد زياده. انا عايز اقعد عشان ابقى مؤثر. انا مش عايز اقعد وخلاص. ما انا ممكن مش هينفع ابقى